أفاعي الرمال، بتعيش بس في الصحاري الفلسطينية، جميلة جدا. شوف ما أحلى راسها. غير سامة طبعا، والحد الأقصى لطولها 50 سنتيمتر، يعني ما بتطول أكتر من 50 سنتي. بوزها وراسها طلع ما أحلاها كيف مبوز. حياة هادية يعني، لا بتعض ولا إشي.